Bonjour, مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. Donc aujourd'hui غادي نديرو ديك التيدي اللي قلت لكم ديال planification دي ressources humains. Donc هاد التيدي ديال مدام بن عزوز خدماتو حطاتو في 2019 وحطاتو في الاعوام اللي قبل. دونك حاولوا تفهموا غير برانسيب. كيجي واحد التمرين في ليكزام كيكون عليه 4 نقاط على الاقل في هاد البلانيفيكاسيون على هاد الشكل. Un illustre la mise en œuvre de la démarche. La société GPP fabrique et vend des produits alimentaires réputés. Le bilan social apporte sur les effectifs, l'emploi, les informations suivantes. Donc هذه واحد l'entreprise اللي عندها هاد les effectifs اللي هما هادو ما نشوفوهم هنايا. Donc هاد l'entreprise عندها في 31 12 2000 يعني واش 20 30 50 ولا 19 ولا 18 ça dépend. donc عندها هاد l'entreprise في هاد لاني هذا عندها 36 ديال لي كادر 36 ديال لي كادر عندها 40 ديال تكنيسيان اي اجون دو ميتريز عندها 126 employés et ouvriers qualifiés وعندنا employés et ouvriers non qualifiés. Donc total ديال هادوما كاملين هو 450. Donc هاد l'entreprise كيخدم معها 450 personnes. Donc حنايا غادي نحاولوا نفهموا هاد التمرين كامل ومن بعد نشوفوا لي كيسيون اللي مطلوبين منا. Les hypothèses faites sur l'évolution démographique sur 5 ans conduisant à prévoir départ dans 42 au titre de la retraite ou de la pré-retraite et 25 par la démission. Donc كيف ما شفنا في الفيديو اللي داز l'entreprise اي entreprise كيكون فيها دي ديبار. هاد دي ديبار اما كيكونوا على شكل retraite ولا démission ولا licenciement. donc هنايا après 5 ans واحد الناس يعني غادي يخرجوا 67 ديال الناس غادي يخرجوا من l'entreprise فيهم 42 اللي غادي يكونوا retraite يعني غيشدوا التقاعد ولا قريبين يشدوا التقاعد. 25 ديال الناس غادي يخرجوا ديميسيون ما يبقاوش خدامين. la ventilation des départs par qualification est suivant. donc حنايا هاد الناس اللي غادي يخرجوا من مختلف les postes اللي كاينه من لي كادر تكنيسيان لي امبلويي. دونك غادي يخرجوا من مختلف لي بوست اللي كاينه. عندنا الناس اللي غادي يخرجوا في الغوتريت بالنسبه لي كادر 7 غادي يخرجوا تقاعد après 5 ans. faites attention après 5 ans. عندنا les techniciens agents de maîtrise غادي يخرجوا 8 تقاعد ولا قريبين يتقاعدوا. عندنا les employés et ouvriers qualifiés غادي يخرجوا منهم 11. عندنا les employés et ouvriers non qualifiés غادي يشدوا تقاعد منهم 16. دونك التوتال غتكون هي 42. ensuite الناس اللي غادي يخرجوا ديميسيون في لي كادر عندنا جوج غادي يخرجوا ديميسيون. عندنا في التكنيسيان اي اجون دو ميتريز غادي يخرجوا جوج. وعندنا في لومبلويي اي اوفريي كاليفي غادي يخرجوا 5. وعندنا في نون كاليفي غادي يخرجوا 16. توتال هو 25. وفاش كنجمعوا 42 مع 25 التوتال اللي غادي يخرجوا لنا ابري 5 اون هما 67. وهنايا التوتال ديال هاد البوست شحال هو 32. وهنا التوتال ديال هاد البوست شحال هو 16. وهنا التوتال ديال تكنيسيان اجون دو ميتريز هو 10. والتوتال ديال لي كادر اللي غادي يخرجوا هما 9. هنايا التوتال افيك le retrait ou démission. وهادو التوتال avec le retrait بوحدو démission بوحدو هنايا اللي مشروكين. Donc la politique de développement des compétences et promotion active de l'entreprise appuie sur un niveau élevé de formation privilégiée, l'obtention d'une qualification par le personne non qualifiée et l'accession de la maîtrise vers l'encadrement. En 5 ans, 54 promotions employés et ouvriers non qualifiés dans la catégorie supérieures sont possibles. 10 promotions du personnel qualifié vers la maîtrise. 8 promotions ديال TRM technicien et agent de maîtrise vers l'encadrement sont également programmées. Donc هنايا très simple غادي نرقيو 54 ديال الناس اللي هما employés ouvriers non qualifiés غادي يرجعوا لنا des employés qualifiés.
يعني 54 غادي نرقيوهم من هذا البوست هذا باش نديرو واحد ديغراداسيون ديال لي بوست. البوست الاول اللي كيكون صغير مره هو هذا، البوست اللي كيجي موراه هذا، البوست اللي موراه هو تكنيسيان اي اجون دو ميتريز، والكادر واللي موراه هو الكادر دائما لي كادر اللي كيكونوا المدراء اكسيتيرا. دونك عندنا 54 ديال هاد لي زومبلويي اي اوفريي نون كاليفيي غادي يترقاو لنا، غادي يوليو امبلويي اوفريي كاليفيي. وعندنا 10 ديال البيرسونيل اللي خدامين في هاد الامبلويي اي اوفريي كاليفيي غادي يرجعوا لنا تي ا ام، يعني تكنيسيان اي اجون دو ميتريز. وعندنا واحد 8 من هاد التي ا ام غادي نرقيوهم وغادي يرجعوا دي كادر، يعني غادي يرجعوا لنا فيغ لونكادرومون sont également programmés. دونك من بعد ما غادي نرقيو هاد الناس وغادي نحسبوا الديبار غادي يتبدل لنا ليفيكتيف على هاد الشكل. Donc, projection à 5 ans de la population actuelle conduit à une population probable de 383. Donc, غتكون عندنا واحد النقص ديال لي زومبلويي. دونك غادي يبقاو لنا الا لاحظتوا هنايا كان عندنا 450 في التوتال، غادي يبقى لنا 383. دونك هادشي غير بروبابل كيتوقعوه ابري 5 ans، يعني واحد استراتيجيه لونغ تيرم. دونك عندنا ليفيكتيف اللي كان في ديك ليفيكتيف الاول اللي شفناه في الجدول الاول، هذاك ما كيتبدلش. لي ديبار في لي كادر غينقصوا لنا قلنا 9، تي ا ام غينقصوا لنا 10، والكاليفيي غينقصوا 16، ونون كاليفيي غادي ينقصوا لنا 32. التوتال هو 67. دونك غادي ينقصوا لنا 67 ديال ليفيكتيف اللي غادي نرقيوهم. غادي ينقصوا لنا قلنا غادي 8 من تي ا ام غادي يمشيو لنا فيغ لونكادرومون فيغ الكادر، 10 من ديك الكاليفيي غادي يمشيو لنا فيغ تكنيسيان اي اجون دو ميتريز، و 54 غادي يمشيو لنا كوم دي زومبلويي اي اوفريي كاليفي. دونك هادوما غادي ينقصوا من هاد البوست هذا، هادوما غادي ينقصوا من هاد البوست هذا باسكو غادي نرقيوهم بوست اخر، ويعني والبوست اخر في نفس الوقت غادي يتزاد. دونك البروموسيون دوبوي الكاتيجوري انتيريور فاش غادي نديرو هاد الترقيه غادي يتزادوا لنا 8 اللي غادي ينقصوا من هنا غادي يتزادوا لنا في الكادر، و10 اللي غادي ينقصوا لنا من الكاليفي غادي يتزادوا في التكنيسيان اي اجون دو ميتريز، و 54 غادي يتزادوا لنا في الكاليفي اللي نقصوا من نون كاليفي. دونك التوتال ديال الناس اللي غادي يبقاو لنا توتال ابري 5 اون، ليفيكتيف ابري 5 اون شحال غادي يكون؟ دونك غادي يكون في الكادر 35 وحنايا كان عندنا غير 36 حيت 9 داروا الديبار وحنايا رقينا 8 ديال الناس. دونك 35 ديال لي كادر اللي غادي يبقاو وغادي يكونوا، و 32 ديال لي كادر ديال التكنيسيان يا جون دو ميتريز. واخا تزادوا لنا 10 اللي رقيناهم، ولكن راه نقصوا لنا 8 عند لي كادر وداروا الديبار 10 ديال الناس مشاو بحالهم. دونك عندنا 154 ديال الكاليفيي لي زومبلويي اي اوفريي كاليفيي غادي يكونوا 154. دونك هادو تزادوا كانوا 126 واخا داروا ديبار 16 واخا داروا البروموسيون رقاو 10 ديال الناس، ولكن داروا البروموسيون البوست اخر بالنسبه ديال 54 فهذا خلى ليفيكتيف غيكون 154. عندنا ليفيكتيف نون كاليفيي غادي يكون 162، نقصوا لنا هنايا فيها غير النقص، نقصوا لنا 54 ونقصوا 32. دونك التوتال هو 383. هذا هو التوتال، نقص لنا كيف ما كتشوفوا قبيله كان 450 دابا 383. La société prévoit une amélioration de son outil de production diminué en raison des gains de productivité. Le nombre de postes de travail non qualifiés moins 40%. L'information administrative réduit également les postes d'employés non qualifiés. La diversification de la gamme, l'effort d'innovation, le développement commercial implique par contre un accroissement de nombre des techniciens des cadres. دونك هنايا هاد لونتربريز باغا تحسن الانتاجيه ديالها، وباش غتحسن الانتاجيه غتدخل دي زوتيل ديال اللي يعاونوها في البرودكتيفيتي. دونك خصهم ينقصوا لنا، هما باغيين ينقصوا 40% ديال لي بوست نون كاليفيي، ومن طبيعه الحال
خصهم يزيدوا يديروا لاكرواسمون ديال النومبر دي تكنيسيان اي دي كادر وينقصوا لنا من لي ترافاي نون كاليفي لي بوست دو ترافاي نون كاليفي باش يكون عندهم واحد الانتاجيه مزيانه ويكون عندهم واحد ليفور دينوفاسيون واحد يكون عندهم واحد الدافع في الابتكار ويكون عندهم واحد ديفلوبمون كوميرسيال. دونك البوزوان ديالهم اللي غادي يكون من هنا 5 سنين شنو هو؟ غادي يكونوا هما باغين بوزوان بريفيزيونيل. دونك هادي بريفيزيونيل كيتوقعوها خصهم من هنا 5 سنين خصهم 60 كادر وخصهم 50 تكنيسيان اجون 55 تكنيسيان اجون دو ميتريز 126 ديال لي زومبلويي اي اوفريي كاليفيي وخاصهم 149 ديال لي زومبلويي اوفريي نون كاليفيي. دونك التوتال خاصهم هي 390. دونك هما حسبوا لنا شحال غادي يبقى لنا من هنا 5 سنين داروا واحد التوقع شحال غادي يبقى لهم 383 وهما شحال خصهم 390. دونك غادي نكملوا en absence de tout correctif les départs prévisibles sont importants. دونك هنايا كيقولوا باللي خصهم باش يديروا واحد الميزور كوريكتيف خصهم يشوفوا لي ديفيسيت اللي عندهم ولي سور افيكتيف. دونك عندنا ديفيسيت بالنسبه لي كادر ولي تكنيسيان اجون دو ميتريز كاين واحد النقص ديال كنسميوه سو افيكتيف. يقول لك شحال هو السو افيكتيف بالنسبه لي كادر خصك تقول له 25. كيفاش حددنا 25؟ حنايا حسبنا من بعد 5 سنين غادي يبقاو معنا 35. حنا شحال خصنا؟ حنا خصنا 60. البوزوان ديال هاد لونتربريز هو 60 ف 60 ناقص 20 كتجي 25. كذلك التكنيسيان اجون دو ميتريز حنايا عندنا من هنا 5 سنين غيبقاو 32 وحنا خصنا 55. دوك 55 ناقص 32 كتجي 23. دونك واحد السو افيكتيف ديال 23. بالنسبه للكاليفي لي زومبلويي كاليفي فعندنا واحد سور افيكتيف ديال 28. حنايا منين حسبنا غادي نلقاو 154 باقين معانا وحنا خصنا غير 126. دونك كاينه واحد الزياده ديال 28. كنديرو 154 ناقص 126 كيعطينا 28. سور افيكتيف بالنسبه للنون كاليفي عندنا حنايا بقاو معانا 162 وحنا شحال خصنا 149. دونك 162 ناقص 149 يعطينا 13. والتوتال ديال الديفيسيت غيكونوا هما ديال النقص غادي يكونوا هما 48 وديال الزياده هما 41. Le solde global est un déficit de 7 agents. Ce déficit résulte de deux phénomènes. La réduction de volume de l'emploi STIN ناقص 60 la fond naturel des effectifs ناقص 67. هذه غادي نشوفوها مزيان فاش غادي نحتاجوها باش تفهموا. دابا واخا نشرحها لكم ما غتفهموش. دونك نبداو الكيسيون. عندنا الكيسيون الاول quel est l'effectif total ديال 31 n. دونك l'effectif total ديال 31 n هنايا هو 450. دونك هذا هو l'effectif total. غادي يجيوكم لي كيسيون très simple. Donc, on a la question de sur quoi est appuyée la politique de développement et des compétences et de promotion active de l'emploi. Donc, on a la politique de développement des compétences et de promotion كتهدف أنها تحقق واحد النيفو ديال formation élevé وأنها توصل لواحد الكاليفيكاسيون par personnel non qualifié وكذلك واحد l'accession de la maîtrise vers l'encadrement. يعني خصها تكبر من لي كادر ديالها. هذا هو الجواب ديال الكيسيون 2. Question 3. Combien de promotions sont prévues au cours de 5 années à venir? Lesquelles? Donc قالك شنو هما هاد لي بروموسيون وشحال وعطي الاسماء ديالهم lesquelles وكذلك شحال غادي يكون التوتال. دونك حنايا شفنا هنايا جو ميكسكيز على هادشي كامل. دونك حنايا شفنا بلي هاد لونتربريز باغا ترقي 54 ديال لي زومبلويي اي اوفريي نون كاليفي. دونك 54 ها هي. عندنا 10 ديال لي بيرسونيل كاليفي و8 ديال لي تي ا ام. دونك لي تكنيسيان اي اجون فيغ لونكادرمون باغيين يرجعوهم دي كادر. دونك حنا غنشدو 54 زائد
10 دونك غادي نسميوهم اول حاجه ومن بعد غادي نشدو 54 زائد 10 زائد 2 غتعطينا 72. الكيسيون نيميرو 4. Quelle est la projection à 5 ans de la population actuelle? Comment t'ont obtenu ce résultat? Donc هنايا غادي نعطيوهم واحد الريزولتا ديال البروجيكسيون اللي درنا après 5 ans كيفاش درنا حتى لقينا هاد الريزولتا. دونك حنايا ها هي البروجيكسيون après 5 ans كانت هي 383. كيفاش لقينا هاد النومبر هذا؟ درنا 450 ديال التوتال ديال لاني ان ناقص 67 ديال الديبار كتعطينا 383. دونك كدير غير هاد العمليه، هذاك هو التعليل. Question 5. Pourquoi le nombre de postes de travail non qualifiés va-t-il diminuer de 40%? علاش غادي ينقصنا هاد البوست ديال non qualifié ب 40%؟ Combien alors va-t-on prévoir de postes de travail d'employés et ouvriers non qualifiés? شحال غادي يبقاو لنا ديال لي بوست دو travail et employés non qualifiés؟ دونك حنا شفنا هنايا قلنا علاش غادي ينقص، علاش باغيين ينقصوا هاد البوست؟ باش انهم يديروا واحد l'amélioration، باش انهم يديروا واحد l'amélioration de son outil de production et en raison des gains de productivité، باش انهم يطوروا البرودكتيفيتي ديالهم، يعني خصهم يزيدوا من لي زوتيل ديال البرودكسيون باش انهم يطوروا البرودكتيفيتي ديالهم. دونك شحال ديال لي بوست غادي يبقاو لنا نون كاليفيي؟ اذا دونك حنايا عندنا في هذا البوست نون كاليفيي 248 وغادي نقصوهم ب 40%. دونك 248 مضروبه في 40% غتعطينا 99. دونك هاد 99 هادو هما اللي ما بغيناهمش يبقاو خدامين. وشحال غادي يبقاو خدامين؟ اما كنديروا 248 ناقص 99 كيعطينا لي بوست اللي خاصنا، ولا كنديروا 248 مضروبه في 60% اللي بقاو خصنا يخدموا معنا. دونك حنا 40% ما بغيناهاش تبقى خدامه و60% غتبقى خدامه معنا، دونك كتجينا واحد 149. لهذا جاتهم هنايا باغين هما 149. دونك نشوفوا الكيسيون سويفون. Question numéro 6. Pourquoi l'entreprise va augmenter le nombre des techniciens et des cadres? علاش l'entreprise هنايا بغات تعلي لي كادر ولي تكنيسيان؟ بوركوا؟ باش انها دير واحد ديفيرسيفيكاسيون، باش انها دير واحد ديفيرسيفيكاسيون ديال لاغام، وانها تعلي من القدره ديال لينوفاسيون ديالها، كذلك دير واحد ديفلوبمون كوميرسيال، طور من الطرق التجاريه ديالها. هادشي كامل باش يجيها خصها دير واحد لاكرواسمون لو نومبر ديال تكنيسيان اي دي كادر. هذا هو الريبونس ديال الكيسيون 6. كيسيون 7. Pourquoi le déficit cadre est de 25؟ علاش كاين هاد الديفيسيت ديال الكادر ب 25؟ Pourquoi؟ parce que حنا عندنا واحد البوزوان بريفيزيونيل ديال 60 وحنايا عندنا واحد الدراسه كتقول بلي غيبقاو معنا غير 35، دونك غيكون واحد الديفيسيت ديال 25. سي تو بهاد البساطه. ensuite عندنا الكيسيون 8. Le sureffectif est de 13 pour les employés et ouvriers non qualifiés. Donc حنايا عندنا les ouvriers non qualifiés 13. Pourquoi؟ قال لك علاش كاين هذا الرقم هذايا؟ علاش كاين واحد الزياده ديال 13 بيرسون؟ Pourquoi؟ parce que حنا عندنا واحد البوزوان بريفيزيونيل غير ديال 149 وعندنا واحد ليفيكتيف دون 5 ans 162. دونك 162 كنقولوا 162 ديال ليفيكتيف او تيتر او 31 12 بلس 5 ناقص هاد البوزوان بريفيزيونيل كيعطينا 13. دونك هذا الجواب ديال هاد الكيسيون. Quel est le solde global? Comment explique-t-on le déficit? دونك غادي نحددو السولد جلوبال. السولد جلوبال ماشي الفلوس، حنا كنهضروا على الناس، على عباد الله. و كومون اكسبليك سو ديفيسيت؟ من بعد ما تحسب السولد جلوبال راه باين غيخرج لك فيه ديفيسيت. دونك حنايا غادي يبقاو معانا
درنا ديك الدراسه غادي يبقاو لنا غير 383. حنا شحال ليفيكتيف اللي خاصنا، شحال بوزوان بريفيزيونيل اللي غيكون خصنا هو 390. دونك كنشدو 383 ليفيكتيف توتال ديال من بعد 5 اون، يعني شحال غادي يكون عندنا 383 وشحال حنا خصنا 390. دونك 383 ناقص 393. علاش ما درناش 390 ناقص 383؟ باسكو حنايا هادي اللي قريبه للواقع، حنا هادي اللي كنديو الواقع، هادي اللي غادي يكونوا باقين معانا خدامين. اما هادو غير اللي خاصنا، يعني نعرفوا واش غادي يخرجوا اللي معانا خدامين كبر من اللي خاصنا ولا صغر. دونك كتخرج ناقص 7. 383 ناقص 390 كتخرج ناقص 7. دونك كتخرج سالبه. كاين واحد ديفيسيت ديال 7، يعني كاين واحد النقص ديال 7. غادي نزيدو واحد الغومارك. حنايا غادي ينقصوا لنا البوست دو طرافاي. حنا كانوا في الاول خدامين معنا 450 ومن بعد ولينا خصنا غير 390. 450 ناقص 390 غادينا 60. بالنسبه لهاد الغومارك اللي زدنا قبيله غادي نحسبوا الديفيسيت ديال لي زومبلوي اللي بقاو. دونك حنايا غادي ينقصوا لنا 67. دونك حنا حسبنا دابا، حسبنا هاد 60 حسبناها شحال غادي يبقاو لنا، وحنا غادي ينقصوا لنا 67 امبلويي، يعني 67 غادي ينقصوا. دونك هادوما غادي ينقصوا غير ناتوريل، يعني ما تجري عليهم ما والو، غادي ينقصوا. دونك غادي نشدو 67 ناقص هاد 60 امبلوا اللي خصنا نقصوا، يعني كتجينا 7. دونك كاين واحد الديفيسيت ديال ليفيكتيف ب7. دونك غادي نخليكم نشوفوا الكوريكسيون كيفاش كنجاوبوا. Voilà la question première, 450. Voilà la question 2. Voilà la question 3. طريقة ديال الجواب كيفاش كنجاوبوا. Voilà la question 4 هي 383. Voilà la question 5. Et voilà la question 5 والتعليل ديالها pourquoi, التعليل ديالها combien. Ou pourquoi la question 6 pourquoi غادي augmenter ou pourquoi l'entreprise بغات augmenter. هذا هو الطريقة ديال الجواب. والكيسيون 7 pourquoi كاين واحد ديفيسيت ديال كادر 25. دونك عندنا البوزوان هو 60 والليفيكتيف بريفيزيونيل هو 35. دونك كاين واحد ديفيسيت ديال 25. pourquoi le sur-effectif ديال 13 لومبلويي. دونك sur-effectif كنجاوبو بهاد الطريقة. عندنا quel est le solde global, comment explique. دونك السولد global حسبناه هو ناقص 7، يعني غادي ينقصوا لنا 7. دونك غادي يكون عندنا واحد ديفيسيت ديال 7. النومبر دومبلوا هذا غادي يكون لو سو افيكتيف، هذا سو افيكتيف. بالنسبه لديك اللي زادوهم لنا في الاخر نومبر دومبلوا غادي يكون عندنا اللي غادي يبقاو خدامين هما 450 ناقص 390 كطينا 60. والنومبر ديفيكتيف اون موا يعني اللي غادي ينقصوا لنا هما 67 ديال الديبار. 67 ناقص يعني غادي نشوفوا الديفيسيت ديال هاد ليفيكتيف واش غادي تخرج لنا بالسالب، يعني واش غادي نجريو على شي حد. دونك 67 ناقص 60 كتعطينا 7، هذا سور افيكتيف دونك ما غاديش نجريو حتى على شي واحد. دونك هذا هو التي دي، كان تري سامبل ولكن راه كتحط البروف واحد التمرين كيكون فيه او موان واحد 4 بوين. دونك ما تضيعوهاش، وكنتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوا شي حاجه ما تنساوش سولوا عليها في كومونتير، وما تنساوش لايك ابوني ولا ديسلايك، والكومونتير سي نيجاتيف سي بوزيتيف. الله يسهل عليكم.